عليكم، معكم ادهم تيبس. والنهارده انا بكلمكم عن العصافير. العصافير دي حاجه يعني لازم كل يوم تعمل لها حاجه مهمه، معرفش ازاي. يعني احنا بنحط لها الاكل، تلاقي ايام كتير عبال ما الاكل يخلص. طبعا انت تتفكر ادي ده كتكوت معايا دلوقتي. انا بقالي كتير ما صورتش فيديوهات بس عشان الماركات والحاجات اللي انا باخدها كان اصغر من كده بكتير. بصوا الريش طلع ازاي. اولا ساعات الام مش بتحب تاكل ولادها. ليه؟ عشان مفيش الاب بيكون صغير ومش بيحب يساعد. فانا اللي باكله ازاي. اولا ممكن في اخر اليوم تاكلوه اسمه ايه ده، اسمه ده، ايوه، رز وعدس. ودلوقتي احنا بنأكله اهو قدامكم. ادي ده الكتكوت بتاعي اللي ما بقاش من البيض، اللي بقى قصدي من البيض يا جدعان. بص انا باكله ازاي، عطرته في هنا. بصوا يا رب الواد بيتدلع يا جدعان. بصوا الفصلة فيها ايه، فهمتوا يا جدعان؟ بصوا اعملوا اكل على قد. انا بديله حبه حبه. يا راجل انت بتحط جناحك فين؟ ده يا جدعان فاضل عليه شهرين اصلا ويكبر، لازم يطير كده. مش كل شويه تقعد تفرد جناحك وتعمل لي فيها اسمه ايه ده، نسر العرب. ماشي يا جدعان، نحطه فيها. ده لازم ما يكونش فيها ولا اي هوا من فوق، عشان حتى انت لو حطيت حقنه كده ما فيهاش ولا اي حاجه ومليانه هوا بس، ودخلتها في انسان هيموت على طول قدامك كده، هتلاقيه بيموت. اقعد يا ابني بقى. ودلوقتي احنا معانا العصافير، وانا دلوقتي هكلمكم عن حاجه تانية خالص مهمه. احنا دلوقتي بنتكلم عن العصافير. لما تلاقي العصفور بيموت محتاج ان انت تشوفه تعبان وهتلاقيه مش بيتحرك، فانت محتاج ان انت توديه عند دكتور لو هو مش بيتحرك خالص. يعني انت لازم تمسكه كده وتقعد تحط له ايدك ومش عارف ايه عشان تعرف ان هو تعبان. يعني هو كده مش هيعرف يطير ولا هيعرف يمشي لو انت مسكته او عملت له اي حاجه كده. اعرف لو هو بهتان وقافش على نفسه كده، اعرف ان هو بيموت، فالحقه في اي مستشفى. فاحنا دلوقتي هنتكلم لو هو عايش. يعني انت ساعات هتلاقي العصفور بتاعك مقفل عينه كده، واقف على القفص مش باصص لك ومقفل عينه، هتمسكه هتلاقيه بيعض فيك. ايه ده شكله بيموت، مش عارف ايه ده، كده بيموت، ده بيدافع عنه. متخافش، مادام هو بيعض وبيمشي وبيهرب اعرف كده ان هو زي الفل، هو بينام بس. اصل دول حصلوا معايا. يعني انا وانا داخل لقيت الاتنين واقفين جنب بعض نايمين كده، دخلت بكره الصبح لقيتهم قاعدين بيعملوا شقلباظات ويتحركوا عادي. انت مهم ان انت تعرف العصافير بتاعتك عامله ازاي بالوشوش. فاحنا محتاجين اي حاجه نجيبها نهتم بيها، بالذات العصافير دي احسن من الكلب والقطه. عارف القطه دي بتعمل ايه والكلب ده بيعمل ايه، وانت نايم ورحت تصحى تلاقي كلبك عامل حمام على جنب الشقه. ايه ده يا جدعان، فيها يا جدعان ارحموني. فالعصافير حاجه جميله، انا اخترت حاجه جميله اقدر اتعامل معاها
وكمان اعرف اربيها، يعني كل يوم اغير لها، احط لها حبه ميه في شويه طبق اكل عادي. اعمل ايه؟ اقول لكم ايه تاني؟ يعني هتعيشوا. هغير حاجه تاني؟ لكن الكلب ما محتاج تغيير وتنزل الشارع وانت مش ناقص ومش عارف ايه، وعندك ميعاد الشغل وهو قاعد بيهوى. على فكره ان ربنا خلى اصلا ان الكلاب والقطط دي يعني بيخلي بيتك مفهومش الملايكه. العصافير دي بقى بتحب تسمع القرآن، ده غلط. ثانيا انت لما تجيب عصفورك هتلاقيه اول لما بتطلعه كده، لا اول مره يطلع بره من القفص تلاقيه بيخبط في الحيط، بيخبط في اي حاجه. ده حصل معايا، بس حاولت كل يوم بدخله جوه، كل يوم بدخله جوه بالليل، عشان طلع احنا عرفنا ان عصفورنا دون بصوا بيتهور لما يلاقي لوش. كان دلوقتي احنا هادين، هطلعها هتلاقيه واقف ثابت كده، لكن لما يلاقي هوش هيتجنن، يقوم طاير بقى خالص في الحيط. هو حصل معايا بقى، بس ما اتخبطش جامد الحمد لله، ودخلته القفص. فعملناها بالليل بقى، كان بيطير ويلف ويرجع ومش عارف ايه. عشان كده العصافير دي محتاجة حاجة هادية ليهم، يعني مكان هادي، مكان ريلاكس، تفهمين؟ فاحنا دلوقتي محتاجين العصافير دي ليه في البيت؟ احسن من القطط، احسن من كل حاجة. يعني العصافير دي بتحطها كده شكل جمالي، وكمان يعني بتعرف تطير. ده انت عارف لو ربيت انا لما ربي كتكوت دون هظهر لكم في فيديو ابهركم فيه. اقول لكم ايه؟ يعني اقف له من اول مره هنا يوم جاي لي طاير جاي لي انا كمان. وكمان يعني لو انت جبت كتكوت وربيته معاك لاخر اليوم خالص لحد ما يبقى كبير قد دول كده، قدهم بالظبط زي ما انتوا شايفين كده، يعني هتلاقيه يعني بص تطلع بره كده تلاقيه بيلف لك ويرجع لك في الهواء ويطير لك ويرجع لك. واو، وكمان انا نسيت اقول لكم حاجه يا جدعان، ان احنا لازم نحط حبه اكل صغيرين خالص. ليه؟ عشان الكوكتيل يعرف ينقي اكله ما بين الفراغات. لكن بصوا الاكل مليان اهو كده، بصوا مليان اكل، بس فوقيه مغطيه الطفل. فانتوا عارفين بقى مخ العصافير يعني ايه بايظ، فمش هيفهموا حاجه فهيسيبوا الاكل كده خلص. لكن بص يا ابني، ايه كل الاكل ده؟ ايه كل الاكل ده؟ ايه ده؟ طب ليه؟ طيب ده حرام، الاكل ده حرام. انا بقى اتلخبطت، يعني كلنا بنعمل بروبلمز عادي، يعني عادي، فانا نسيت وحطيت كتير جدا، فانا لازم اصلح البروبلم دي، تفهمين؟ فانا دلوقتي هرمي الاكل ده، بس مش هرميه كله اكيد. لا انا هرميه كله. ليه؟ انا قلت لكم مش هرميه كله اكيد. اقول لكم ليه هرميه كله؟ عشان هو في تويلت بتاع العصافير. ساعات بتلاقي عصفورتك واقف على الاكل، تقعد تعمل ساعات وهي بتنام عليه بقى، بتنام عليه، يعني تلاقيها مغمضه عينيها كده وقاعده عليه، تلاقيها كل شويه تعمل فيه حمام. تعرف تشيله وترميه كله في الزباله، اصل ده فيه ميكروبس تقدر تموت الاتنين، يعني هما في نفس القفص اكيد، واحنا مش هنعرف حاجه، هتقوم دي المرض ده الاتنين يموتوا. شفتوا؟ سهله جدا. فاحنا محتاجين الاكل ده يترمي في الزباله عشان فيه حمام. انا هوريكم قدامكم اهو، ادي الاكل في الزباله، فاحنا بنغيره على طول قدامكم كده. هنغيره قدامكم اهو. طبق جامد قوي يا جدعان، بس على مين؟ ادهن تبس، ده انا ادهن تبس. بس انا حطيت قد ايه؟ بعد كده اتعلمت من غلطتي. بص عامل ازاي؟ اهي العصفورة بتاعتي يا جدعان، بصوا بتعض صح؟ لا مش بتعض، اصل دي كانت صغيرة بعد كده انا كبرتها معايا. بصوا انا بلعب معاها دلوقتي، بصوا.
فدلوقتي انتوا محتاجين تعودوا الكوكتيل بتاعكم عليه. اصل الكوكتيل دون لو كان مش متعود عليا كان زمانه فتح القفص وهرب. ايوه زي ما انا بقول لكم كده. عارف الكتاتيل ان هي اذكى من البغبغان والعصافير اللي انت بتجيبها دي كلها. يعني بص بتلاقيها بتفتح القفص لو اتنين كوكتيل مع بعض، سبحانه بتفتح القفص كده وتقوم واقفه هنا عبال ما القفص ده يقفل، يقوم ده داخل، يقوم ده خارج، ويقوم ساند لها القفص وتقوم هي خارجه والاتنين يطيروا والقفص يختفي. المشكله ان هم هيطيروا ازاي؟ هيطلعوا بره الشقه ازاي يا عم ادهم تبس؟ اولا اول طريقه لهم للخروج ممكن الشباك بتاعك يكون مهزوز، يقوم هم خابطين وطايرين عادي، مش مهم عدت على خير، هم بيتخبطوا كتير عادي. ثانيا ممكن يتحشروا في اي مكان من اي الامكنه، هيقعدوا ساعات هيتحشروا. يعني مثلا جنب التلاجة دي بتحط عليها صباعك بس 5 دقايق قمت اتكهربت، وحطيته 5 دقايق تاني اتكهربت. لو اتحشرت هنا كان ايه اللي هيحصل لها؟ بعد 10 ساعات او اكتر كمان، 8 ساعات مثلا، عشان انا بنام 3 ساعات او حاجه زي كده، ايه اللي هيحصل؟ هتموت صح؟ هتموت ليه طيب هتموت يا دانتبس؟ ليه؟ عادي يا عم، هتتزنق هتقوم نازله كده طايره. هتطير ازاي يا باشا؟ في الزنقه القصيره دي يا جدعان، هي الزنقه قد كده يا جدعان، هي هتدخل جوه هتتزنق، هتطلع ازاي طيب؟ هتطير ازاي؟ هتقع على الارض، هتتخبط على فوقها بح خلاص. فاحنا مربيين الصحيحين اللي بتوع العصافير اللي زي دول محتاجين يسمعوني كويس، وانا هبقى اديكم معلومات تانية عن العصافير دول لما يبيضوا، اوريكم البيض قدامكم، وانا هوريكم ازاي نعرف ان البيض متخصص. انتوا عارفين، انتوا بصيتوا اللي ما بصش على الفيديو انا هقوله له دلوقتي. اولا انت بتجيب البيض عادي تمسكها بس تحطها في اكل العصافير، طبق كده وتحط فيه اكل العصافير. هتقولي ده الاكل هيخلص على فاضي وفلوس هنضيعها على فاضي. يا عم مش مهم، ده بيض يعني هيعمل حمام هو كتكوت يا عم. هتحط البيض كده، هتقوم شايله وحطه على عشه تاني وحطه في الطبق. طب يا ادهم تبس، مش هترقد على البيض، هتهاجره. اقول لكم يعني ايه هتهاجره؟ يعني تسيب البيض عشان عرف كده ان البيض بتاعها معروف خلاص، يعني اي حد يمسكه كده يقوم وقعه مات. اصل الكوكتيل ذكي بس بذكاء عبيط. فاحنا محتاجين ان احنا نخلي بالنا جدا من الككاتيل، ان الككاتيل دي اهم حاجه، كائنات ضعيفه ده هو، بس اللي اضعف منها بحبه صغيرين خالص. لا العصافير اللي انتوا بتجيبوها دي زازاتها صغيره جميله مش عارف ايه. انا مره جبتهم يا جدعان، صدقوني انا جبت تورتيلز وعصافير، فهبقى اكلمكم عنهم في فيديو تاني. وانا هبقى اجيب قفص تاني بتاع البغبغانات والكتاكيت الصغيره اللي هي الفرنساوي دي، عارفينها اللي انتوا بتجيبوها ماشي، بتبقى صغيره بتاخد قفص صغير على قد فلوسنا مش عارف ايه، مش على قد فلوسكم قصدي، يعني قصدي ان هي يعني بفلوس قصيره وجميله جدا احسن من الكوكتيل. يا عم صدقني يا عم، دول بعد ده انا عايشتهم معايا اسمه ايه ده، يعني كنت ساعتها في ترم 2 في ترم 3 لقيتهم صاحي من النوم ميتين عادي من غير ما حد لمسهم والله، يعني بحط لهم بالتزام، بص على يوتيوب ومخلي بالي منهم ماتوا ازاي. اصل دول مش بيحبوا الاقفاص خالص، دول بيحبوا يطيروا بره كده. وعاوز اسالك سؤال بقى، اللي عنده كوكتيل وسايبه لوحده بره القفص معاك مش عارف ايه، وده مش هيكتئب يا عم؟ ده معانا قاعد معانا في العيله اكنه العيله بتاعتهم بتاعنا عادي كده. ده مش حقيقي يا باشا. لما انت بتدخل تنام بتحط القفص بتاع الواحد بيقعد 10 ساعات، بال10 ساعات. تخيل كده واحد مربي كتكوت يعني ايه في الاجازه بقى مريح وسايبه بقى في القفص، اللي يحصل له هيكتئب، وهتصحى هتلاقيه ميت.
في يوم كده زهقت، مش عارف ايه اللي انت عملته، فانا زهقت بقى، فاروح عند اروح عند العصفور الكوكتيل، اروح عند الفرنساوي، اي نوع كوكتيل عندك او هتلاقيه مكتئب وميت. اصل انت هتوديه عند الدكتور بقى، ده هيخف ومش عارف ايه. يا ابني مكتئب، الاكتئاب ده ليه دواء يا جدعان؟ لا صح، انتوا هتقولوا كده، لا الاكتئاب دون ليه حيوان زيه او انسان زيه او حشر زيه او فلاي زيه، عشان يبقى معاه حد زيه يعرف كده ان هو مش لوحده في الموضوع. يعني انت شايف الكتاتيل دي شايفاك ايه؟ انسان عادي ولا وحش؟ هم شايفينك وحش. هتقولي ازاي يا عم؟ ازاي؟ ده احنا متعودين علينا عصافير. اقول لك ليه متعودين عليك؟ ليه يا عم؟ اصل انت كنت حطيتهم في قطنه، كنت قصدي كنت اول لما فقسوا خدتهم كده وهم مغمضين عينيهم، فتحوا ايه ده مش وحش، ده ماما ماما. هيقوموا هيعرفوا ان انت ماما عادي. اصل الكتاتيل من وهي صغيره بيبقى عقلها ما عندهاش عقل، اكنها ما عندهاش عقل اصلا. عشان كده احنا محتاجين ان احنا نخلي بالنا جدا ان احنا العصافير دي لو شافت اي حاجه حواليها تتعود عليها وتحبها. ازاي بقى؟ عادي زي بقيه الحاجات. واشوفكم في حلقه جديده مع ادهم تيبس، والسلام.